ماذا أقول والكلمات في حلقي لها طعم اليباس، وقمر أشعاري يهدد بالأفول. ماذا أقول والفكرة من طاد تستلب مني ملكة التركيز، تستفزني تستسير حفيظة ذلك القلم المكابر ومكامن اللغة الذلول. لأصنع لك من درر الكلام قصيدة ما كانت غيرك، أنسجها عقدا نضيدا لآل أندررا من لغة بتول، لغة ما غاز لها يراع قبل هذا، لغة ما غاز لها يراع قبل هذا، لغة اندهاش عصير من مزيج الأزمنة واتكاءات الفصول. غير إني أزغط في يدي ونكس الغلم رايته، أواه فقد كفت خيول الكلام عن الصهيل، وتناثرت حروف لغة العروس باغات من الشذا وحفاها الهديل. وأنت يا كأس الندى زينت حديقة الكلمات صندلا عريقا، واندحت في حواشيها سلسبيل، وتساميت أنا سحابة هطولا تزقي حديقتك طلا شفيفا مطيب زنجبيل. زوب نضي المتقطر في مساماتك الندى أبدا، ودعني أختلط بعبيرك الخزامي هذا، لنفوح معا عطرا سماويا عليل، وننبت ألف وردة ووردة تحف من نضار الأيكي، تسربل الفواصل خضرة بيننا بين التواصل والرحيل. إن الذي بيني وبينك شيء خرافيا، شيء من قلب الأساطير، أسمى وأقوى أعنف من الذي بين عزة والخليل، شيء من تراتيل الكتاب، قبس من الصفح الرهيف، ونسمة من عبير فراديسي، شيء تنزه عن مسيل. بيني وبينك أحلام بفارس وجواد أبيض، سحب رخام، طرقات تحتفي بأناقة، وممرات من السواسن والعناقيد يحار فيها الدليل. بيني وبينك بوتقة من دفيء المشاعر، عشق حليبي الطعم، دورق من الشهد، شلال من العطر، أي شيء من هذا القبيل. بيني وبينك أرجوحة من الأشواق، حنين عذب، أحجية للأطفال قبل النوم، وقناديل من العشق الجميل. بيني وبينك تموت المسافة، ينتحر الظلام، ويخرس الهمس العويل. بيني وبينك تخسر غامة الكلمة، وتستحي العبارة الجزلة، فيشع فينا فقط ذلك الحس النبيل. لذا ماذا أقول ولن أقول ولن أقول ولن أقول. يا سلام.